بص يا جدعان، تعالى اقول لكم على حاجه. انا الفيديو ده عامله قبل كده. لما تيجي تستلم حاجه من البوست مع نفسك بس يبقى مكتوب عليها ايه؟ ابول ذات سيون. اي حاجه غير ابول ذات سيون مش هتستلمها بالمكان ده. تيجي تستلم انت حاجه بقى، تخش هنا تعمل انجن، تعمل لباك سكان. هنا تمضي، لما اديله اوكي واحد من دول يرجع يفتح اهو. فتح كده بقى الحاجات بتاعتي جوه. كده بقى لازم اقفله تاني عشان ايه؟ بكره لو في حد تاني عايز يستلم حاجه تانيه بعد كده. تمام.